حبيبتي، اليوم الفيديو بيحكي على ترند غزال ما ينصاد. مثل ما شفتوا هذا الترند ضارب على تيك توك، يعني خارب الدنيا، يعني بدول الخليج يعني مفظع، يعني صارت كل الصبايا صارت تصير غزالات، يعني ما في وحده الا محطة مكياج. انا رايقة ما الناس الحلوة سايقه. واذا اول مرة بشوفني لا تنسى تحط like و subscribe للقناة، بنكبر فيكم. خلينا نشوف فيديوهات مع بعض، let's go. اخواتي خلينا ناخذ اكثر فيديو جايب لايكات ونقول بسم الله. بتكون للصراحة كتير حلو المكياج، هذه أول مرة المكياج بيلفتني نظري. في ظابط مع ناس وفي ناس ما ظابط معها، يعني بس مجرد تحط بس يعني تصير غزالة، عرفتوا كيف؟ حلو فيديوها حلو، يعني ما شاء الله جايبه شيء 450 ألف like، يعني ما شاء الله، بس حلو، لا بستاهل. هلا هني حاطين عدسات ولا فلتر ولا شو؟ عيونهم من جوا عم تلمع. هلا بالفيديو تبعه ما شفنا غير بس عين وحده يعني، ومالي التليفون في العكس، يعني ما فهمنا عليك على الترند. يعني لو مصوري هيك نظامي كنا بين شيء من المكياج تبعك، انت بس بدك تفرجينا شرطة العين، عرفتي كيف؟ لا حلو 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 حلو، لا مبدعين هالمرة الصبايا، مبدعين مبدعين. لا هيدي حلو الفيديو تبعه ما شاء الله، الامور باللوز، يعني مبين هذا اليوم راح نشوف جمال. يا رب النسوان في احلى من النسوان، النسوان. هاي الغزالة ليكم احلى ما شاء الله. ما شاء الله. لا انت فاهماني الترند غلط يعني عمك، يعني كثير عامله يعني الغزال ما هيك عليه عيون، يعني عنده شرطة بس ما هيك، يعني شو حاطه على وشك بويا شو هذا؟ بودرة. من فوق لتحت، بعد كده ننتقل لمرحلة البضة. من شان الله بس بطلوا لنا هيدا التصوير بالعكس، بطلوا لنا اياه يعني، عرفتوا كيف؟ يعني على تشئم يعني لحتى تشوف انت ما زبط معك طاول انت يا عمي. يعني الترند كلياته بس عشان يبينوا شرطة العيون، لا انتم ما زبط معكم طاول يعني. هلا الغزال يعني عنده شفة فوق بنية وتحت زهرية، يعني أكثر البنات هيك حاطينها يعني. الغزال اللي ربع. ها شايفينها بيحطوا عدسة هيدي اللي بتلمع، هات لنشوف. لا هيدي حلو مكياجها، حلو حلو يعني بسيط، بس لسه ما مخلصته يعني البنت لسه بتكمل، بس حلو خفيف ما مثل هديك يعني وشها كله ابيض. يعني بتمكج مكياج لغزالة كبيرة في العمر، عرفتوا كيف؟ الغزال اللي ربع واصل الترند عن الأجانب، حلو. قلبي. يعني بالعادة يعني العرب هني اللي بيسرقوا ترندات من عندهم، هالمرة هني أخذين ترندات من عندنا، كيف هيك؟ بدها زلغوطة يعني على هالشغلة. لا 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 ليش؟ أول مرة بالتاريخ بياخذوا ترندات من عنا. لا ظابط مع هايدي، ظابط ما شاء الله. حاجة ما شكرا شكرا على البوسة. علي زتت البوس يلي عم شاهدها يعني، وانا عم شاهدها يعني زتتنا لنا يعني، زتت الكم يعني، عرفتوا كيف يعني؟ لا تغاروا، زتت لكم الكم كمان. والله حلو ليك هيك خفيف هيك شوي يعني. صار كله غزالات ما شاء الله، الكل صار غزال. هاي ذكرتني بطلال الداعور لما كان يعمل هيك بالاورج يعني. الامور باللوز يا شباب. هذا غزال الكبير، هذا الأمية الكبيرة تبعت الغزالة، عرفتوا كيف يعني؟ عرفوها من المنخار يعني، بس شفتوا في عالم بيحطوا هيك نقطة بسيطة، في عالم بيكبروا يعني. هلا هيدي يعني عندها أحفاد أحفاد أحفادات الغزالات. واحد غير الأغنية بس نفس المكياج يعني. وانا اسمع نفس. حلو والله، صاير مع حلو، ما تسمع ولا نفس. ايوه هاي بيسان ام البيس، بس مو مصوري على الاغنية اللي طالعة ترند، مصوري على اغنيته مشان لسه تطلع ترند اكثر يعني. والخطيب جنبها يعني ما شاء الله، لازم يواسيها هي وعم تمكيج يعني. حسن ميبي للصباح هالاثنين والله، بس لاوين لبعض، لا لابين هيبين لبعض. شوفوا لي هالغزالة الأمورة، هيدي اسمها غزالة، هيدي هي اسم على مسمى. يا عمري أنا. غزال ما ينصاد. هي البنت ناعمة فيها شبه للغزال، هيك هيدي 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 بحس رح يطلع معها الترند حلو يعني. هيك وشها صغير وهيك ناعمة يعني، البنت مالها كبيرة وعم تصور ترند. لا حلو ما شاء الله، حلو، هايدي الزابط مع المزبوط ما شاء الله. انا ما تعطي بوسط، شكرا شكرا يعني، عم تعطينا إلا ولكم يعني، عرفتوا كيف؟ المشكلة ان انا ما عندي هذا، ما عندي قلم ابيض، لو عندي قلم ابيض كان والله ضبطته عدل. ترى سهل ما يبي له شيء. المشكلة ان انا ما عندي، ما عنده، ما عنده، لو عنده يعني راح يزبط يعني. العالم كلها حاطة بني، هي حاطة على انفها لونه اسود، شو هاد؟ جيبوا لها قلم ابيض من شان الله عشان يزبط الترند معها يعني. هذا غزال بس الثور الكبير يعني. هذا الكبير، هذا الذكر، هذوك الانثى، هذا الذكر يعني. ومشراني كمان مسكلجي، هذا الشاويش تبع الغزالات. لا بس بدكم للصراحة عملت يعني شيء مختلف عن العالم اللي مصورينه، عرفتوا كيف؟ يعني حرام يعني جايب بس 90,000 like، بيستحق أكثر أنا برأيي.